سرتك ما سرتك باضي قلت وفى العهد الإنغادي دريتك ما تردك باضي قلت وفى العهد الإنغادي أدري بالجنة أشوفك ويرتفع راسي شوفوك أدري بالجنة أشوفك يلي ربيتك ذخر بيني الهواشم يلي ربيتك ذخر بيني الهواشم يبني زحمة علي لو راجع لسالم شوف أم البنيش يلي ربيتك ذخر بيني الهواشم يبني زحمة علي لو راجع لسالي فدوى يوم تروح لعيوني الفواطي سيدك لحسين يا ابني وانت خادم سيدك لحسين يا ابني وانت عجيب يا وفا أم البنين يا وفا أم البنين عافية يا بني الراخصت عيونك جربتك شاهد تظل دونك وبالحشر باكر أطوفك ويرتفع راسي بشوفك يا أبو فاضل يا أبو فاضل يا أبو فاضل يا انا اقرا لك بهيج وبطء اريدك هم انت تاخذ نفس وهم بعد مجلسنا طويل يا ابو فاضل يا ابني قالوا لي يا ابني قالوا من طحت يم الشريعه طاحت جفوفك على الشاطئ قطيعه يا ابني قل لي بيا وجه شفتي الوديعه وانت عينك طافيه وجدك صريعه وانت عينك طافيه وجدك صريعه وجرح زينب ضايع ويجروح هي عافت روحك يا ام روحك عالنهار لما تعوفك يرتفع راسي بشوفك ويا ابو فاضل يا ابو فاضل ثلاث مرات يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا يا ابني عباس القطع شفك من ايدك انت قيت لليك طعف دواء العظيم يا ابني عباس القطع شفك من ايدك انت قيت لليك طعف دواء العظيم قل لي سيف الموت لما انحز وريدك زينب بيا حال صاحت خويا ريدك يا ابني لو ما ترضى زينب منك لا هي لا طمتك لا تصعد بالله لان سماع عرض سمع يا ابني لو ما ترضى زينب منك قول ما رضيت أمك عنك أختك تقدر ظروفك ويرتفع راسي بشوفك أه يا أبو فاضل يا أبو فاضل يا حسين يا أبو احكي من قلبك احكي لا تبر يا ابني راسك ليش عن جسمك عزلت
ويلي ويلي ويما الأخو تدري بالأخو فيت على أختك أدري راسك حارسي ويا أختك جعلتك تقول لك قصيت راسك يما خليت راسك يحزونه حتى يروح وي زينب للشام يا ابني راسك ليك عن جسمك عزلته وليدي تدري لأخوك الفيتة على أخته أدري راسك حارس ويا أختك جعلته ليش بس دريت بمتن زينب أحمر أنت يا أبو بابا بس دريت متين زينب أحمر أنت زينب بكل ضربة من توميلة تنظر الراسك تصيح دخيلة خويا دخيل مروتة خويا دخيلك يا أبو فاضل زهايا الرمح شافت فسوفك يرتفع راسي بشوفه تقل من توزع عالترب يا وليد جسمه ظلت امك فاطمه بشفها تلمك يا زهراء ايد تمسح بيها دمعه وايد يا امه فاطمه تعرفك يا يمه تشبه امه من لقيت شفينك مدمايه صاحت مروتك يا راعي الراية غابت بدمك طيوفك يا طيوفك يا طيوفك يا ابني معراجك صبح ساعة مماتك وانت لختك سلمت كل ذكرياتك يلي زينب دللتها انت بحياتك هم دريت الصار يا يما بخواتك والعجيب شلون اختك عالهزل مجتوفة ردت زينة والعجيب شلون اختك تنسى موقفك حيار طفوف يرتفع راسي بشفوفك حسين أنا أم الأربع الراحة ولا جو عليهم أرض مكلمك ولا جو يا ناس يا عالم إش كثر ونوا على الغبر الغبر ولا جو رفعوا راسي بجهاد الغاضرين